مع انه الحال ابدا مو ماشي، الميكروس والله لساته ماشي، وفرامه مبلط سجمانه مشاحط، وفرشه جوا مليان فشاشي، ولحتى يضل هالميكرو ماشي لازم بالحال وقف طناشي. شو بروسلي؟ شلونك؟ ماشي حالي. شو هالسمعة اللي سمعناها؟ اي سمع مو؟ سمعة هيك والله العليم، قال حدا تقلع عن شحط شحط انرفس واتحكل بالحارة. شوفها لا شكرا صايمين بقى، ما نفطر عليك هلا. ليش لسه فيك قوة تفطر؟ يا حسب ما سمعت فطروا فيك ومشي الحال. روح يا روح، لك شو بيعرفك انت؟ شو بيعرفني؟ اتقلعت وانشحطت شحط من على بسطة بياع الناعم. ان شاء الله بيتكسر ودياتك يا ابو لبيب. بياع الناعم ولا ابو لبيب؟ لك هو نفسه الخيكي. هلا ابو لبيب صار يشتغل بالناعم كمان؟ خير ان شاء الله. بالله بالله احكي لي شلون قلعوك؟ لا تقول قلعوك ها، لازم تعرف اني طلعت بكرامتي. حبيبي قيمني من بطولاتك وبلش لي من طقطق. طقطق. اهلا وسهلا، تفضل. هذا يا سيدي ما انت واقف بعز دين طاقة الشمس، وتذكرت لك رغيف الناعم اللي تناقشته امبارح بعد الفطور. ايه يا خفية الالطاف؟ شو؟ تلمضت باينتك؟ خيرات الله. مأمر هيك يا ابو الشون، وهذا بسا شو بدي الا شي على كيف كيف كيفك. هلا هيك رح تقضي لي اياها مغازله برغيف الناعم؟ شو صار بالقصة؟ إيه هي هي القصة، انا واقف ما عاد حملني اعلي بنوب وبريم لعند ابو لبيب. بياع الناعم. هو بذاته. يلي قلعك. وضريب اللي يقلع البب وشيت عينك على الملافظ. دخيل ملافظك. اللهم اني صائم. المهم رحت لعنده ولقيت لك هالعالم فوق بعضها مصفوفين مثل خيار وترميز المخلل. اشتهيت المخلل هلا؟ عينا سكوتك. تفضل اجري بحديثك. صفنت لك هيك شوي، شو بدي اعمل؟ شو بدي ساوي؟ بسيطة، وقف بالدور. وقفنا، إيه بس طويل خير الله، وانا بتعرف يعني خرمان مفحم على سيكارة وفوقها مستشهي، معقولة استنى كل هالستني؟ هالستني؟ ايوه، طيب ايه؟ ضليت سلحب بهالدور، كتف ياخدني وقفا يجيبني، هيك لحتى لقيت بوشي عدم المؤاخذة قفا معروف. مين هو هذا معروف؟ لك لا، قفا حدا بعرفه يعني، لقيت واقف قبل مني ابن ابو وئام. مين وئام؟ لك ما بدنا نخلص ولا قصة معك انت؟ لوئام ما كنت قلت لك ابن ابو وئام، كنت قلت لك وئام دغري. مين لك؟ الوسطاني. حباب الادمي. انا هيك كنت مفكر، كل يوم والتاني كان يمرق يصبح علي وياخذ له سيكارتين من وراء ابوه، قلت لحالي يبون عليه وباخذ دوره. حربوق؟ كمان انا هيك كنت مفكر، طلعت لا حربوق ولا إيه، طلع هو كمان خرمان، ما في اول كلمة والثانية شويها، شي انه يعني طلع خلي عليه. ضربته. عيطت عليه، قام فتلك لعندي يا معلم وعينك ما تشوف المخمس اللي اكلته. لا اذا الحكاية فيها مخمس معناتها هذا وسام. ايه الله وكيلك، انا من بعد المخمس اللي اكلته ما بقى عرفت وسام من فانتوم. وشو ساوي؟ شو ساوي؟ ضربته. اعوذ بالله يا سيد شادي، دنيا صيام ما بيجوز، بس سبيته ما خليت عليه ست مغطى. صياما مقبولا ان شاء الله. ايه ايه شو ايه؟ مو طلع اخوك ابو لبيب كمان بدخن؟ والمعنى؟ ايه طلعت خرمته علينا يا معلم، فنجر عيونه وصرخ بشغيلته الله اكبر. وعلى وين بيجعل؟ ايه والله انا شو قال لي؟ جايين يفكوا بيناتنا، ايه اجوا فكوا رقبتنا انا وياه. لعمى على هالقصة. شايف بالله على السرعة صفينا بلا ناعم لاخر رمضان من ورا خرمان ابو لبيب. وانت بريء تسلم لي، اللي شروى افضالك لازم يبطل هالخرمان، يا اما ينضب ببيته ليمضى هالشهر الفضيل على خير. يا اما حزير شو بدي اتوالي على شي بيان ناعم يكون ما بيدخن. شلوني معك؟ رايق وحياتك لا.